قضينا أيام كتير حلوة على اليوتيوب مع بعض. أحلى سنتين مرقوا بحياتي السنتين اللي عشتها معكم. وهلأ اجى الوقت اللي صار لازم فيه إني أترك اليوتيوب. أنا ما عاد أنزل أي فيديو على اليوتيوب، بس حابة إني لكم شغلة. باي. شو المسخرة هاي؟ شو مفكرين العالم قدامكم؟ خواريف؟ فقر؟ احترموا الجمهور اللي عنكم، احترموا الناس اللي عم تتابعكم. شو هالمسخرة هاي؟ عن جد شو هالمسخرة هاي؟ ما في انسان بمر بحالة، بمر بشي صاير معه ظروف، متابعين اخدون هن اللي صنعوك، هن اللي سووك. انا متابعيني اليوم بدي افصلها بيني وبينهم، بطلع فيديو طويل عريض بحكي ليش وكيف وشلون شو هاد، وحدة عم تصرخ جوا واه ومدري شو هاد؟ ايه شو مخطوفة انت؟ ليش انت بدولة ما فيها قانون؟ انت قاعدة بتركيا، تركيا دولة فيها قانون، فيها بوليس، فيها امن، ما في هيك شيء بالكرة الأرضية. شو الدرامات هي اللي عم تسووها انتو؟ احترموا جمهوركم ولو والله العظيم مسخرة. اخواتي انتو اللي عم تتابعوا هي العالم، على شو عم تتابعوهم؟ بس بدي افهم انا على شو. انا بزماني انحطيت بموقف اجاني اعلان موجودة فيه هي البنت، رفضته، ليس تكبر او شيء. انا اللي بيكذب على الناس وبيعمل احتيال ما بحط ايدي بايده ولا بعمل شغل معه. هاي البنت لا هي بتلعب لا هي بتعمل شيء، هي فقط بيجي شخص بيكون عم يلعب بتركب صوتها على الفيديو، وهالناس الله وكيلكم مثل الخواريف شاط ريالتهم وماشي بهالحياة. بنت، بنت عم تلعب ببجي، بنت. طيب انت البنت وين شفتها عم تلعب ببجي؟ اذا هي بتطلع بفلوجات وبتطلع حالها فيديو، ليش ما عم تطلع حالها face cam على الفيديو؟ استغربت ما. طيب ما زالها هي مشهورة وعندها هذا العدد من المتابعين، ليش ما معها عقد بالفيسبوك؟ وليش ما معها عقد بمنصة تانية؟ ما رح تزبط. شلون بدها تطلع بس مباشر وتحط face cam ومو هي اللي عم تلعب؟ شو هي فيديو طوله 30 ثانية انا باي. وهديك المرة هذا كمان اللي معه اسمه جيفارا العلي، كمان خطفوني بمزرعة ابو قاسم مدري وين، كمان على حدود ما بعرف وين، عمل كمان دراما شال العالم تصير تنشر. بكره شوفوا يعني اكبر دليل، فوت على القناة هلا عمول هيك تمام، شوف مشاهدات هذا الفيديو قديش بتفرق عن بقية المشاهدات الفيديوهات الثانية. يعني هذا الفيديو جايب 600 ألف، هذا الفيديو جايب 600 ألف، هذا جايب 900، هذا جايب مليون و100، هذا جايب 800. ايش معنى هذا ب 24 ساعة جايب مليونين و300؟ لأنه دراما، وهذا الشيء اللي هي بدها تحصل عليه. طيب وين الاحترام للمتابع؟ هذا المتابع يلي اشترك عندك وقدم لك وسوى. بدكم ترجعوا على تاريخي انا، شو هي الدراما اللي سويتها انا عدم مؤاخذة؟ ايمتى طلعت لكم انا بهيك فيديو بليد بهي الطريقة؟ نصب هاد، شو هالنصب هاد؟ شو هالتفاهة هي يا زلمة؟ لا وبيجي واحد بيكتب لك بال live سمعت بقصة فلانة؟ مين فلانة؟ لا هي اللي بتلعب، لا هي الصوت اللي محطوط على الفيديو ب quality عالي من مايك تبع سماعة احترافية، صوتها هي وعم تحكي، والفيديو مصور من جوال. طيب انا لما بدي اجي اصور من جوال سامسونج، مع احترامي للجميع، لما انا بدي اصور من جوال سامسونج تمام، ليش عم يطلع معي quality عالي بالصوت لما هي بتحكي، مع انه انا عم صور من جوال سامسونج؟ الفيديو اللي انتم عارضينه على اليوتيوب، يعني اي هلا فيديو انا بفتحه مثل هيك فيديو مثلا، Markanızı online olarak inşa edin. Hem de güzel نحن ما لنا اولاد اليوم، نحن ما عمرنا يوم يومين بالمنصات هي اللي نحن موجودين فيها. okay هلا هون صار، هون صار يتصور، خو قاطشين بالمونتاج اسم الموجود واسم الغير موجود وكل هاي الامور مقصوصه. يعني والله العظيم ما بعرف شو بدي احكي، انا ما بعرف شو بدي احكي من هدول صناع المحتوى. شو هاد؟ هذا فيديو مصور من جهاز، هلا دقيقة شوي حتى لا okay غيره لهذا. okay، هذا الفيديو مصور من جهاز سامسونج، تمام؟ لما بتيجي على الصوت نفسه بتلاقي صوت quality عالي. طيب انت شلون عم تصور من جهاز سامسونج؟ هذا ليس تصوير ب Elgato، انما هذا تصوير من الموبايل نفسه. هذا مو تصوير Elgato، هذا تصوير من الموبايل نفسه. طيب انت بتجي على الفيديو بتلاقي صوت الشخصية لما بتحكي مسحوبة ب quality عالي. طيب انتم مصورين الفيديو من جوال، ولكن ال quality تبع الصوت هو quality عالي. هي طبعا نقاط ما رح يفهمها الا الستريمريه والا اليوتيوبريه. فهو بالاخر بالاول ضحك، في شخص عم يلعب وفي شخص عم يطبق صوت على الفيديو. انا مره تشوفوا انحطيت بموقف لحتى انا برر لنفسي اكثر، ولحتى انا شيل هي الامور من بالي. شو صار؟ مره صار معي موقف كالتالي. صارت بطوله، البطوله تابعه لبرنامج معين. okay، البطوله تابعه لبرنامج معين. جينا على تبعين منظمين البطوله، شو طلبوا مني؟ طلبوا مني فيديو لعب، وطلبوا مني تصوير face cam. هذا الشيء موجود على جميع الاعضاء اللي موجودين بالبطوله، حتى يعرفوا اذا في هكر ولا لا بالناس الموجوده بقلب البطوله. قام انا رجعت له تبع الشخص، قلت له صديقي فلانه موجوده بالبطوله صح؟ قام قال لي ايه. قلت له فلانه رح تصور face cam وتصوير الجهاز من جوا؟ قال ايه. قلت له اكيد؟ قال اكيد. قلت له بعد البطوله انا بدي اياه للفيديو، انا بدي اياه للفيديو اخي، انا بدي كذب حالي، انا بدي كذب كل هي الامور يلي انا عم شوفها، اللي هو خدع على الناس وهو تضليل على الناس. قلت له انا بدي اياه للفيديو. قال تمام، بعد البطوله بنرسل لك الفيديو. جينا بعد البطوله قلت له اخي وين الفيديو تبع فلانه؟